نص المتابعين تاعي قالوا لي عاود لنا الوصفة تاع دجاج محمر كيفاش يجينا بنين ويذوب في اليد قبل الفم. كما راكم تشوفوا يطيب الزبدة معكم ويجيكم بزاف محمر ما شاء الله بطريقة سهلة وسريعة وانتم فريتوها. في récipient نديروا الكمية تاعنا تاع الثوم، نزيدوا نص مغرفه كبيرة تاع العكري، شوية زنجبيل، شوية راس الحانوت، شوية فلفل الكحل والملح، مغرفه كبيرة تاع la moutarde، مغرفه كبيرة تاع الزبدة وشوية تاع الزيت. نجيبوا bras mixeur نميكسيهم مليح باش يتميكسا معنا كامل هذاك الثوم ويدخلوا هذوك التوابل مع بعض. نجيبوا رامكا تاعنا اللي يدخلوا الفرن، نجيبوا هذوك les cuisses اللي نقيناهم مليح، زدنا لهم شوية تاع بصل، شوية تاع طوماطيش، لا ما ننساو شوية زعتر وشوية رند اللي حيعطينا ريحه بزاف شابه الدجاج تاعنا. نغطيوها مليح papier cuisson، نزيدوا له papier aluminium هكا باش يجينا صحي. ندخلوا له ال four على 180 درجه لمدة طاي 2 سوايع حتى يدي التحميره، بلا ما ننساو شوية تاع الماء باش نتحصلوا هذيك la sauce. والدجاج تاعنا راه واجد. نتلاقاو في وصفه جديدة ان شاء الله. عجبتكم وصفه اليوم ما تنساوش تخلوا les commentaires و abonnez.